نختم حصاد الليلة بالمطبخ الجزائري. طاطا حبيبة صفحة على الفيسبوك حجزت مكانا لها في المطبخ الجزائري والعالمي، صاحبتها نظمت برياض الفتح يوما لمحبها. نتابع مع سارة بالحور وتوفيق الأمير ضيف الله. في إنجاز هو الأول من نوعه، تمكنت السيدة حبيبة من أن تحجز لنفسها مكانا في قلوب الجزائريين، أين تجمع العشرات من محبيها برياض الفتح بالعاصمة، احتفالا بمرور 6 سنوات على تأسيس صفحة تبادل الوصفات التقليدية على الفيسبوك. Bien sûr la page تاعي معمره فيها les médecins، les ingénieurs، المراة الماكثه في البيت، les grands chefs pâtissiers. طاطا حبيبه حابة توصل لهاد كل البيوت، يوصلوا لنا اطباق تاعهم اللي ما حنا ماناش نعرفوه. من العالم الافتراضي إلى الواقع، بمختلف الأطباق التقليدية التي كانت تنشرها، حاولت السيدة حبيبة أن تكون قريبة من متابعيها، أين خصصت لهم يوما كاملا قدمت من خلاله مختلف العروض خاصة للأطفال. ما شاء الله معروفة على مستوى الجزائر، ومثل ما انكم شايفين عاملين لها شعبية كبيرة ومظاهرة كبيرة مشانها يعني. رواد الفيسبوك كانوا في الموعد واستحسنوا اللقاء، خاصة الذين قدموا من مختلف ولايات الوطن. كي شفت دارت l'a invitée pour cet anniversaire، j'ai tenu à venir، je voulais la connaître. فيسبوك شغل انتشر بطريقة شغل ما تكونش كامل تستنى فيها، راهو فيه قريب 900,000 membres، و la plupart تاعهم كامل يطيبوا، كامل يحوسوا les recettes تاع طياب كامل. وطاطا حبيبه كيما نقولوا ما خلت عليهم حتى حاجة، كامل كل يوم دير لهم recette شابه. هو عطاء لا حدود له، استطاعت من خلاله هذه السيدة بالجهود التي تبذلها أن تخدم المطبخ الجزائري التقليدي وأن تكون نموذجا يحتذى به، فبأشياء بسيطة يمكن أن تكون عظيما.